ازيكم يا حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير. ربنا يا رب يدوم عليكم نعمة الصحة، اللهم امين. انا هنا من الصبح في المستشفى. انا اول يوم رمضان طبعا ما استحرتش ولا عملت اي حاجة، قاعدة بجوزي في المستشفى. فدعواتكم بالله عليكم، ربنا يجزيكم كل خير. لسه الدكتور هيحوله على اشاعات وتحاليل، مش عارفه ايه اللي عنده لسه، بس هو يعني شبه ان هو مش واعي باي حاجه ولا حاسس باي حاجه. انا قاعده بيه، فان شاء الله خير، ان شاء الله خير. ربنا يا رب يبعد عنكم اهم حاجه الامراض والاوجاع، وكل حاجه في الدنيا بتتحل يا جماعه، الحمد لله. فاهمين؟ بالله عليكم ادعولي عشان انا في كرب، وان شاء الله خير، ان شاء الله خير. ربنا يجزيكم كل خير يا رب. بناتي مش مبطلين عياط من امبارح، وانا مش قادره اسكتهم، مش عارفه اعمل ايه. الحمد لله على كل حال، انا راضيه باي حاجه وراضيه بقضاء ربنا. ان شاء الله خير، وربنا يجيب يا رب الاخره سليمه، اللهم امين يا رب العالمين. انا قاعده اهو، الساعه دلوقتي 11، انا بايته في المستشفى من اول يوم رمضان. يعني السحروا، الناس اتسحرت هنا، وانا كنت سايبه العيال في البيت، ما اعرفش السحروا ولا لا. بس اتصلت على بنتي، قالت لي يا ماما احنا اتسحرنا وكده. بس طبعا زي ما كنا اول سنه كنا مع بعض وكنا بنتسحر وكده كلنا مع بعض. الحمد لله على كل حال. بالله عليكم ادعولي، انا بمر بظروف صعبه الايام دي جدا، وان شاء الله خير، ان شاء الله خير. انا لسه ان شاء الله مستنيه دوري، بس لما اتحول من المستشفى ديت لمستشفى تانية فيها تحاليل واشعه وحاجات من ديت، فربنا يسهل كده. هشوف كده هعمل ايه النهارده. وكل سنه وانتم طيبين، ما تنسونيش كده بالدعاء في صلاه التراويح النهارده. كان نفسي اصلي يعني التراويح، بس الحمد لله هصليها ان شاء الله باذن الله، وخير ان شاء الله خير. المشكلة ان انا البنات بيعيطوا، مش قادرة اسكتهم لما شايفين منظر باباهم وكده، وانا مش عارفة اعمل ايه. فالحمد لله، الحمد لله، ان شاء الله خير، ان شاء الله خير يا رب، ان شاء الله خير. ويا بنات انا لسه كده قالوا لي شوية كده هنشوف كده نقدر نحوله على المستشفى التانية ولا لأ. بس قاعدة اقسم بالله مش عارفة اعمل ايه، والله العظيم تعبت. عمالة اطلع فوق واجيب ورق واودي ورق علشان يحولوني. السيستم واقع، مفيش تحويل، بيقولوا اصبروا شوية. انا بقالي اكتر من ساعتين في المستشفى عشان اخد ورقة يحولوني بيها. مفيش يعني مش عارفة مفيش ايه بالظبط. قالوا كل شوية يقولوا استني شوية استني شوية، وانا مش عارفة اعمل ايه. الحمد لله على كل حال. ولادي هم اللي مش ساكتين وعمالين يعيطوا، انا مش عارفه اسكتهم. ولاد البنات مش ساكتين وانا مش عارفه اسكتهم. انا منهاره بسبب المنظر. جوزي مش حاسس بحاجه ولا واعي، وهم عمالين يعيطوا مش قادرين يسكتوا. انتوا عارفين العيال الصغيره بتشوف منظر زي كده بتفضل تعيط. فربنا يا رب يسعدكم ويكبر بخاطركم، ورمضان كريم علينا وعليكم يا رب، امين يا رب العالمين. انا اسفه يا حبايبي لو كنت اديتكم طاقه سلبيه في الفيديو ده، بس غصب عني، معلش، اسفه جدا والله، مش عارفه اقول لكم ايه. اعذروني عشان انا يعني لعل دعوه كده تكون، قلت انزل الفيديو ده لعل دعوه كده تستجاب كده، وربنا يرفع البلاء ويرفع اي حاجه بحق الايام المفترجه ديت، اللهم امين يا رب العالمين. حافظوا على صحتكم وحافظوا على نفسكم، تعملوا فحوصات شامله. لما حاجه تتعبكم ما تستهونوش بيها، انتوا مش عارفين الوجع ده بيجي
بيسبب حاجات كتيرة جدا وبيعمل حاجات وحشة في الجسم. فما تستهونوش بالألم، ما تستهونوش بالوجع. حافظوا على نفسيكم يا جماعة، مفيش أغلى من الصحة ديت، مش بتتعوض ولو بكنوز الدنيا. الحمد لله على كل حال. كل سنة وانتم طيبين، ويا رب كده رمضان كريم علينا، ويا رب نطلع كده من رمضان واحنا مجبورين الخاطر. اللهم امين يا رب العالمين، ويخلي لكم اولادكم ويخلي لكم صاحب بيوتكم، اللهم امين يا رب العالمين. متشكرة لاي حد كتب لي كلمة كويسة وكومنت حلو ودعوة حلوة، ربنا يسعدكم ويجبر بخاطركم، اللهم امين يا رب. بصوا يا بنات، انا جيت مش عايزين يحجزولي، مفيش مكان في السيستم، وانا طب دلوقتي مفيش دكاترة موجودة حوالين مننا، مفيش مكان في السيستم. جبناه مثلا طوارئ اول امبارح، اللي هو اول يوم سحور، جبته طوارئ ومشيت بيه الصبح، رجعت تاني الدورة عملوا ايه، ادوه حقنة مسكن، خلاص على كده. دلوقتي هو بياكل في الارض من المغص، بياكل في الارض من التعب ومش حاسس بنفسه، بكلمه مش حاسس باي حاجة، وانا دلوقتي قاعدة مستنية فرج ربنا عليا. فالحمد لله على كل حال، الحمد لله على كل حال.